وصفة للرجال والنساء. كنتمنى انكم تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جميع الوصفات المجربه. وهاد الوصفه على ضمانتي ومجربه مرارا وتكرارا، وهي كتصفي بشره الوجه وكتحيد منها الحبوب والاطراس والحروق ديال الشمس، سواء في اليدين او الرجلين او الوجه او اي منطقه في الجسم باغيها تبيض وتصفى. كنديروا صابونه الكف اللي معروفه بالتبييض سواء الملابس او الجسم او لاي مناطق، وطبيعيه ما فيها لا عطر لا اي مواد اللي ما مزيانينش. كنحكوها البنات على هذا الشكل، كنزيدوا عليها عصير الحامض على حسب الخليط. الحامض ايضا معروف ما عنده حتى شي اضرار. كنزيدوا على الخليط ونشعلوا عليها نار مهيله على هذا الشكل حتى تذوب لينا الصابونه مع الحامض وتبرد، ونزيدوا عليها زيت ارغان اللي هو معروف للتبييض والجمال. فزيت ارغان معروف بالفوائد ديالو لا للوجه او للجسم او للاكل ايضا. فكنزيدوا على الخليط ديالنا ونديروه في مونينيكس حتى يرجع لينا على شكل كريمه، ونديروه في قرعه، من الاحسن تكون قرعه ديال الزاج، ونحتفظوا به في الثلاجه ونستعملوه للوجه او لاي بلاصه فيها الحبوب، فيها الكحوله، فيها اي حاجه باغيه تصفيها وتنقيها. فالبنات طيقوني هاد الوصفه مجربه مرارا وتكرارا، والبنات لقاو عليها نتيجه. بصحتكم، باي باي.